لما اني نتطرق لموضوع مثل الحسينيات، احنا نناقش موضوع واحد الاخوه الزملاء الافاضل راح وقال هذا ليس عملا فرديا، هذا هناك حواضن، وراح للحسينيات. مع كل التقدير والاحترام له، هو حديث عهد على المجتمع الكويتي، ما يعرف الارث المتوارث. لا دكتور، لا بلا عندي ثابت هذا يا استاذ، لو سمحت والله لا اقول قولا مرسلا ما يسند دليل. اسمح لي ان نتم 350 سنه في حسينيات، ليست حواضن لا لارهاب ولا لفكر منحرف. لما اي احد من الاخوان يطرح هذا مجبور اتصدى له. راح نواصل. شنو؟ والله أنا أعتقد كل ما نطلع فاصل تكون الكلمة الأخيرة عنده، فقبل لا أجيب على هذا السؤال لازم أتكلم على الكلام اللي قاله محمد الجويهل، قصدي النائب الفاضل عبد الحميد دشتي. نعم. إن عبارة إن الحسينيات من 350 سنة وفي ناس حديثين عهد، محمد هايف وغير محمد هايف ينتمون إلى هذه الأرض قبل أن تكون الكويت. إحنا اليوم امتدادنا في الجزيرة العربية. مشكلة البعض اللي لها امتدادات خارج الكويت ويحاول أن يثير مثل هذه الأمور. محمد هايف ما طلع وتكلم بالعراق. دكتور عفوا دكتور، احنا ما نبي نتحدث بأي موضوع يثير أي طرف أو أي فئة من الكويت، بس عفوا دكتور رد على موضوع الدائرة الانتخابية. محمد هايف ما طلع في مؤتمر بالعراق. نعم. موضوع واسع يدعو إلى التوسع طائفي. محمد هايف إذا كان له ملاحظات قالها بشكل علني، ما راح لدول مثل العراق وقاعد يحرض على الكويت وعلى دول الخليج. نعود لموضوع الدائرة الواحدة دكتور.